بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. اللهم بارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه، اجعله خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته في هذه الدقائق تعليقات على آيات في سورة آل عمران. هذا القرآن العظيم الذي أكرمنا الله وإياكم وهذه الأمة به نعمة عظيمة، العيش معه نعمة. هذه الآيات يقول الله فيها: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. قبل هذه الآية قال: واتقوا النار التي أعدت للكافرين. أمر باتقاء النار، حذر منها، ثم ذكر بعدها أسباب الموجبة لدخول الجنة. والمسارعة هي المبادرة، سارعوا يعني بادروا. والمبادرة يكون بأمرين: الأمر الأول التوبة من المعاصي، لأن التوبة من المعاصي أيها الكرام مفتوحة للواحد منا حتى يصل إلى مرحلتين. هو مطلوب منه أنه يبادر قبل ما يغلق عليه الباب. ولهذا أكمل الخلق أكملهم توبة وأكثرهم استغفار. وكمال التوبة يكون كما قال الله في سورة طه: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. أقلع عن المعاصي واجتهد في الطاعات. فلا بد من التوبة، لا بد من الأمرين حتى تكون التوبة كاملة. يعني مثلا واحد تاب وهو مقصر في طاعة الله، ما وصل إلى كمال التوبة. كمال التوبة إنك تقلع مع الاجتهاد في الطاعات. فأولا التوبة مفتوحة لك إلا في حالتين: الحالة الأولى أن يصل الإنسان إلى المعاينة، أنه يشوف الملك الموت قدامه والملائكة تتحذر. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. خلاص، كافر عاصي يبغى يتوب عند المعاينة، يؤمن ما عاد يقبل منه. المرحلة الثانية التوبة بابها في مغرب الشمس، باب مفتوح طوله 70 عام. هذا الباب ما يغلق حتى تطلع الشمس من مغربها. وإذا طلعت الشمس من المغرب هي اللي تغلق الباب، هي ينقفل باب التوبة. لا ينفع نفس إيمانها لم تكن آمنت من قبل. إذن سارعوا إلى مغفرة أولا بالتوبة. والأمر الثاني الاجتهاد في الطاعات. بماذا؟ ليش نجتهد وليش نبادر؟ لأنه يقول: اغتنم حياتك قبل موتك، واغتنم فراغك قبل شغلك. يعني الآن أيها الكرام الوقت هو الحياة، الوقت هو الحياة. وأي إنسان يضيع وقته إنما يضيع حياته. وقد يكون إنسان عنده أوقات كثيرة لكن ما فيها رصيد خير. شوفوا الأكل، الشرب، الطلعة، السواليف، هذه ما تنفعك في القبر. أكلت 100 سنة، شربت 100 سنة، تنزهت، طلعت، نزلت، كلام هذا سعادة وقتية لكنها يسمونه الوقت الاستهلاكي، تستهلك في وقته. لكن الاستثماري هو في الطاعات. إذا دخلت القبر عندك صلاة، عندك صيام، عندك طاعات، هذا اللي ينفعك. أما تأتي أكلت، شربت، طلعت، عندي بيوت، عندي عقارات، عندي
شهادات، عندي أموال، هذا ما ينفعك في القبر، ما ينفعك إلا العمل الصالح. ولذلك قال بادر بالعمل. الوقت إذا لم تشغل نفسك بالحق ترى بتشغلك بالباطل. الفراغ هذا نعمة عظيمة، هو الصحة. إذا استغل الإنسان في طاعة الله ربح في الدنيا وربح في الآخرة. الآن قال سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. إحنا جميعا مدعوون إلى جنة عرضها السماوات والأرض. قالوا ليش خص العرض؟ ليش العرض بالذات؟ قالوا لأنه معروف أن الطول أكثر من العرض. القرآن ما يفصل كثير، يعطيك إشارات وإنت تحرك عقلك. فسبحان الله يقولك تمد السماوات السبع بالأراضين السبع تمد، وهذه عرض السماوات، هذه عرض الجنة، عرضها السماوات والأرض. ولعلمكم الجنة مخلوقة قبل خلق الكون هذا، قبل خلق السماء والأرض. الجنة مخلوقة قبل الخلق الكون، لأن الله كان ولم يكن شيئا معه، بعدين كان عرشه على الماء، ثم خلق القلم وكتب المقادير، كتب كل ما يجري في الكون وكل ما هو مقدر علينا جميعا مخلوقات. كل ما تجيك من خير من شر مكتوب قبل خلق الكون وقبل خلق الجنة والنار. القلم كتب مقادير كل شيء. بعدين خلق الله الجنة وخلق النار، وخلق لهؤلاء أهلين وخلق للنار أهلين، حثى حثيتين. قال هؤلاء للجنة وبعمل أهل الجنة يعملون، لأن علم سابق. علمه الآن علم فينا، علم الطائع والعاصي قبل ما يخلقنا، وهو يعرف اللي يدخل الجنة ويدخل النار. فقال هؤلاء للجنة وبعمل أهل الجنة يعملون، وهؤلاء للنار وبعمل أهل النار يعملون. ثم اقتضت حكمته إنه يخلق الدنيا ويخلق السماوات والأراضين في 6 أيام. وكان آخر مخلوق في الكون آدم، هو خلق في آخر ساعة يوم الجمعة. وسبحان الله يقول لك إنه دخل الجنة بعد العصر وخرج منها قبل المغرب. يعني ترى بس الوقت هذا كم مكث علمه عند الله، لكن هذا الوقت دخل بعد العصر وخرج قبل المغرب من الخلق. وآدم عليه السلام ليش خرج؟ طبعا يقول ليش خرج آدم وليش عصى الله وكان فكر من المشاكل هذه في ظهرها مؤمنين وكفار. لابد يخرج، لابد ينزل إلى هذه الأرض ويكون هناك امتحان ويميز الله. وحين نشوف الآن في ناس يروحوا المسجد يروح يصلي، وفيه واحد جالس عيل يصلي. تعال صل، عنده عقل، عنده سمع، عنده بصر، عنده اختيار، عنده قدرة. تعال صل، يقول ما بصلي. انت عارف انه حرام؟ قال عارف بس ما بصلي. خلاص هو عنده اختيار وما شرح الله صدره للخير وقيمت عليه الحجة. والآن نميز الله الخبيث بالطيب. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها. طبعا النقطة الثانية، الآن عرفنا إن الجنة والنار مخلوقة قبل الدنيا. النقطة الثانية، الجنة والنار مخلوقة موجودة الآن، وفيها أماكن جاهزة بنيانها وأنهارها وخيراتها، وفيه أماكن جاهزة للزراعة وللبنيان. يعني كل واحد منا يصلي كل يوم 12 ركعة يبنى له بيت في الجنة من ذهب. 12 ركعة تصليها يبنى لك بيت في الجنة. تقرأ قل هو الله أحد 10 مرات يبنى لك بيت في الجنة. إذن أيها الكرام، هذه البنيان سبحان الله. لعلمكم بالنسبة للصلاة، الصلاة إذا صليت 12 ركعة كل يوم السنن الرواتب يكون لك في العام
4500 ركعة، وكل ركعة فيها سجدتين، كل سجدة ترتفع درجة في الجنة، وكل سجدة الثانية ترتفع درجتين. 4 ركعات فيها 8 درجات. تصلي قبل الظهر 4 ركعات 8 درجات، تصلي بعدها ركعتين ما تصلي تروح عليك الدرجات هذه، ويزيد رصيدك ولا ينزل. وتصلي الوتر، بس تصلي الوتر ركعة واحدة يكون لك في العام 365 ركعة. طبعا إذا كان الشهر ناقص قد يصل إلى 356 حسب نقصان الشهر وكماله. وسبحان الله والكرام، إذا صليت ركعتين الضحى يكون لك 730 ركعة في العام، عامين، 3 أعوام، 10 أعوام، 20 عام. خيركم من طال عمره وحسن عمله. وكل ما يزيد رصيدك في الخير يزيد رصيدك في الجنة. وأي طاعة تعملها حتى لو كان مجلس ذكر، أي خير تنتفع به في الجنة. أي خير تعمله، حتى مجالس الذكر، مجالس في الجنة يتذاكرون أيام الدنيا. والجنة أيها الكرام قيعان، بس تقول سبحان الله وبحمده يغرس لك نخلة في الجنة. الجنة طيب قال يا ابن الحلال، طيب الآن كل يوم قصر، كل يوم من يدخل القصور هذه كلها؟ الإنسان في الجنة يتلذذ بالنعيم ممكن حتى يمر عليها في لحظة واحدة. قال إن أدنى أهل الجنة منزلة في الجنة يسير في ملك 2000 سنة ما يقطعه. أقصاه مثل أدناه، البعيد زي القريب. كيف يعيش الحياة في الجنة غير، ما هي زي الدنيا، من يسير وكيف تطلع هنا الحياة غير الحياة هناك إذا قلت سبحانك اللهم، لأن دعواهم ولكم فيها ما تدعون تطلبون، دعواهم فيها سبحانك اللهم، يبتدرك 70,000 ملك معهم ألوان الفاكهة، وكلما رزقوا منها من ثمرة قالوا هذا اللي يأكل، ألوانها متشابهة ولكن الطعم غير الطعم. يأكل في 70,000 فاكهة من الألوان، وفيها فاكهة كثيرة وفيها خيرات يعني لا تخطر الإنسان. كيف يتمتع بها؟ الحياة هناك غير الحياة هنا. عجيب أيها الكرام، آخر واحد يدخل الجنة عشان يتصور الإنسان نحن مدعوون إلى جنة عرضها السماوات والأرض. طبعا آخر واحد يدخل الجنة هو آخر واحد يخرج من النار، يحبو على الصراط فترة طويلة. هو يقول يا رب ليش بطأت بي؟ قال بطأ بك عملك. كل ما تتأخر عن الصلاة، تتأخر في الخير، تجي متأخر، تتأخر. لا يزال أقوام يتقدمون ولا يزال أقوام يتأخرون. المهم الرجل هذا يحبو على الصراط فترة طويلة، تلفحه النار تارة، تسفعه تارة كلاليب، ويمكث فترة طويلة حتى يخرج من النار. فإذا خرج قال الحمد تبارك الذي نجاني منك، لقد أعطاني الله عطاء ما أعطاه أحد من الأولين والآخرين. يقول يقرب الرجل هذا من الباب الجنة، فيخيل إليه كما بالحديث إن الجنة ملأى. شوف إن الجنة مليانة ما في مكان. فيقول الله تريد تدخل الجنة؟ قال يا رب ما في مكان، ما في مكان. قال أعطيك مثل الدنيا 10 مرات. قال أتهزأ بي وأنت رب العالمين؟ في رواية قال أتضحك علي، أتضحك مني وأنت الملك؟ قال لا أضحك منك ولا أهزأ بك، أعطيك مثل الدنيا. شوف هذا آخر واحد يدخل، آخر واحد يدخل الجنة. قال لا أضحك منك لكن أعطيك مثل الدنيا 10 مرات. شيء عجيب أيها الكرام. فيعطى هو آخر واحد يعطى مثل هذه الدنيا 10 مرات. الآن تصور أنت الآن تمشي في البلد، في بعض البلدان ترى ممكن تمشي فيه بالسيارة، ما هو تمشي على رجل،
بالسيارة تمشي أيام، كل بلد، حتى البلد الصغير تتفاجأ أنك تمشي فيه بالساعات. والدنيا هذه اللي احنا عايشين عليها ترى بحر، ويعطى هذا آخر واحد في الجنة يعطى مثل هذه الدنيا 10 مرات. يقول وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. الآن تصورنا أيها الكرام إن نحن مدعوون إلى جنة عرضها السماوات والأرض. هرقل ملك الروم قال طيب جنة عرضها السماوات والأرض، أين النار؟ يقول يا محمد أنت دعوتنا إلى جنة عرضها السماوات والأرض، فين النار؟ قال إذا ذهب الليل، إذا جاء النهار فين يروح الليل؟ طبعا فيه كلام كثير إن الأرض الحقيقة يظهر أنها ثابتة والشمس هي اللي تجري، لأنه لو كانت الأرض متحركة والشمس متحركة كان يتغير الوضع، لكن شوفها تشرق على ناس تغرب على ناس. الأرض ثابتة والشمس هي التي تجري، فلهذا تجدها تصل إلى مرحلة تأذى. ولهذا القمر ليش هو يبدأ في أول الشهر هلال؟ لأنها تصيبها الشمس طرف منه من الشمس، هو إذا استقبلت الشمس زاوية بسيطة يطلع هلال، وكل ما يكون تزيد زاوية الشمس مع القمر يكبر، حتى إذا استقبلت الشمس القمر يكون ليلة إيش؟ البدر، إذا استقبلت الشمس القمر. ولذلك سبحان الله أيها الكرام الشاهد من هذا أن ملك الروم قال إذا جاء النهار فين يروح الليل؟ يعني الله سبحانه وتعالى خلق الأشياء هذه، النار موجودة والنار في أسفل سافلين والجنة في أعلى عليين. طبعا إن شاء الله إذا قدر الله الإمام قرأ علينا في الركعة الثانية في سورة صاد، إن شاء الله نتكلم عن صفة الجنة والنار في سورة صاد. والجنة سبحان الله أيها الكرام يعني هي مفاجأة كل ما تعنيه الكلمة، وأبوابها مفتحة. كيف تكون مفتحة وكيف في أوصاف كثيرة، لكن الجنة اللي نحن مدعوون إليها فيها جنان وفيها جنة اسمها جنة عدن. جنة عدن هذه خلقها الله بيده، بقية الجنان مخلوقة بالكلمة كن إلا جنة عدن، وهي لما خلقها بيده قال تكلمي فتكلمت، قالت قد أفلح المؤمنون. في كلام إن شاء الله في وقتها نتكلم عن هذه النقطة هذه، ونسأل الله يجعلنا من أهل الجنة. الله يرزقنا الفوز بالجنة. مفاجأة بكل ما فيها ما لم تر عين ولم تسمع أذن ولم يخطر على قلب بشر. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، يعني هيئت. قال في النار أعدت للكافرين، هيئت للكافرين، وهذه قال أعدت للمتقين. من هم المتقين؟ اتقوا الشرك والمعاصي وأتوا بالطاعات، هذا إجمالا، آمنوا بالله ورسوله. في سورة الحديد وسابقوا، هنا سارعوا في سورة آل عمران، هناك في سورة الحديد قال وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله. لأن الآيات لما تجمعها هي تفسر لك بعضها بعض. هي أعدت للمتقين، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، وفوق هذا اتقوا الشرك والمعاصي، ثم خص 5 صفات في نهاية الحديث عن الدعوة للجنة. قال الذين ينفقون في السراء والضراء، ينفقون في السراء والضراء. النفقة دليل على صحة الإيمان، قوته.
ترى الإنسان ممكن يعطيه وهو عنده مال كثير، لكن إذا هو ما عنده شيء ترى يصعب الإنفاق. ولهذا قال فلا اقتحم العقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يعني مجاعة. أنا ذكرت في عدة مجالس إن فيه رجل أيام يمكن قبل 80 سنة ولا أكثر، ذكروا عن رجلين إنهم كان معهم عنزين، أخذوها وذهبوا بها جهة مكة على أنهم يبيعونها في أحد الأسواق يترفدون بها ويستعينون بها على الحياة. يقول فأثناء ما هم نازلين وجدوا خباء، يعني بدو، وكان في امرأة داخل الخباء تصيح. فقالوا للمرأة هذه ليش تصيح؟ قالوا جائعة. فقال أحدهما للآخر إيش رأيك نقتسم أنا وياك عنزك ونذبح العنز هذه للمرأة هذه. فهذا كان بخيل، قال والله ما عنزي ما أجود بها، أنا أعطيه منها شيء، تبغى أن تعطيه بكيفك. يقول ذاك أنا عزمت. قال خلاص. بعض الناس يا إخوان يعطيها الله رحمة، والراحمون يرحم الرحمن. يقول فجاد. قال حتى البخيل هذا تعشى معنا. قال صبحنا في الصباح وأخذ عنزه قبل مع الفجر وخرج. قال وأنا جلست، لأنه قال هو رفض أنه يقاسمني حلاله. يقول أنا خرجت والمرأة هذه وزوجها يدعون لي، لكن قد ضاقت علي الأرض. يقول الآن أنا سأواجه الآن المشكلة. يقول مشيت وهم يدعون لي هائم. يقول فوجدت صرة من المال، من الريال الفرنسي، هذا يكون الكثير من الكبار في السن يعرفونه، الريال الفرنسي هو فضة. قال حصلت، طبعا الريال الفرنسي ترى ذا الحين ما هو حتى فوق 1000، يعني يقضي بك أغراض كثيرة الريال. قال فوجدت يعني نقود كثيرة بعد ما جئت بهذا العنز. يقول فأخذته ونزلت السوق ووجدت صاحبي. قال هو عنزة من باعت، لأن معروف يقول البخيل حظ شيء. أسأل الله العظيم الكريم محبوب من الله ومحبوب من الخلق. قال أول ما شافني قال طردني، قال يحسبني أبغى قاسمه في إيش؟ قال وأنا كنت أبغى أعطيه مما أعطاني الله. قال فلما طردني تركته. قال وشريت لي بعيرا، أكبر جمل في السوق شريته، وأخذت عليه عيبتين ملئتها بالأغراض ورجعت راجع. قال مريت على الحلال ذولا أعطيتهم منها عيبة لأنهم قد تسببوا لي في هذا الخير. قال وجرى الخير بعد هذه الحادثة علي طوال عمري. شفتوا كيف الكريم؟ أي إنسان يتعامل مع الله الله بيكرمه. الذين، شفت كيف الله وصفها الجنة، الذين ينفقون في السراء والضراء. الانفاق في السعة سهل، لكن وقت العسر والضيق والفقر ترى من الصعوبة بمكان إن ينفق إنسان إلا إنسان كريم رحيم. ترى بعض الناس يا أخوان الله جعل لهم في قلوبهم رحمة، حتى لو ما معه شيء يجود به أي شيء عنده يجود به. والكريم كما سمعتم محبوب من الله محبوب من الناس. العجيب الجنة اللي سمعتوها قبل شيء جنة عدن، قالت وعزتك لما قالت قد أفلح المؤمنون، قال الله وعزتي وجلالي لا يجاورني فيك بخيل. بخيل ما يدخل الجنة هذه. جنة عدن، جنات عدن. عدن هي لها خصوصية في الجنان كلها، إنها مخلوقة بيد الله، خلقها الله بيده. جنة هذه. الأمر الثاني الكاظمين الغيظ. كظم الغيظ صعب جدا بكل ما تعنيه الكلمة. وقصة يوسف لما قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل. طبعا لما يسمعك واحد كلام شين ويتهمك ويفتري عليك قال فأسرها يوسف. هذا هو كظم الغيظ، هذا هو كظم الغيظ، تسرها في نفسك، يعني تكظمها.
وهو ما بس أعطاهم كلام كذا، قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. يقول أنتم الأشرار حقيقة، ووصفهم بهذا. ومع ذلك كتم هذه الأمر. وكظم الغيظ ورد في الحديث: ما من عبد يكظم غيظا وهو قادر على إنفاذه إلا يملأ الله جوفه أمن وإيمان. أمن وإيمان. ويقول اللهم استر عوراتنا وآمن. أمن الروعة هذا يملأ قلبك أمن وإيمان. وش أحلى منها؟ تكون مطمئن. هذه نعمة عظيمة ما يعرفها الإنسان إلا إذا فقدها. الثالثة والرابعة لابد من نظافة القلب، كاظمين غيظ والعافين عن الناس. العفو. شوف يوسف عليه السلام، ما هو أسر في نفسه؟ قالوا تالله لقد آثرك الله علينا. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. سامحهم على ما سووا في هذه المراحل كلها وما تسببوا له من الرق والرمية في الجب وكيف ترى دخلوا السجن ودخل. لكن سبحان الله يا إخوان، الخير في عطف الشر. ما في قضاء يقضيه الله لك إلا يكون خير لك إذا صبرت. والعافين عن الناس. يقول واحد من المشايخ، يقول كنت أنا أصلح بين الناس وحثهم على العفو. قال دارت الأيام جاءت مشكلة عندي. قال جو الجماعة يقولون يبغوني أسامح. قال والله إني ما قدرت أسامح، مع أني كنت أقول المسامح كريم. ترى هي شوف ما نقول مسامح كريم فعلا ما يسامح إلا كريم نفس. كريم نفس. كريم نفس بكل ما تعني الكلمة. لأن بعض الناس يا إخوان قلوبهم طيبة، مجرد ما يعتذر منك يقبل ويرجع. بعضهم والله لو تقول له ما تقول له ما يسامح في شيء قل ولا كبر. يعني مجرد انه يدخلك في يعني على ما يقول يدخلك في القاموس خلاص ما تخرج. سامح تجي له ترضى له تأتيبه تعتذر له ما تعتذر له خلاص ما يقول مسحك من الذاكرة. والعفو عن الناس هذه المنزلة الشريفة. والله يا جماعة أنا شفت في مقطع شايب أعطوه 10 مليون 10 مليون وهم في ساحة القصاص. طبعا شوفوا وقع الظلم عن النفس صعب، ترى ما هو من السهولة بمكانك تسامح. أنت في الساعة تقول أنا بسامح، لكن لما يقع عليك الظلم ترى ما تدري أنت تقدر ولا ما تقدر، لأن وقع الظلم عن النفس صعب وما كل واحد يسامح ترى. وحتى لو أخذ الإنسان حقه ترى من حقه ترى. يعني قال وجزاء سيئة سيئة مثله، لكن قال فمن عفا فأجرح على وأصلح فأجرح على الله. لأن من الأربعة اللي أجرهم على الله الصابر واللي يعفو والمهاجر والصائم. الصائم أجرح على الله، والصابر وكذلك المهاجر، وكذلك الذي يعفو. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. الشايب هذا يا جماعة أعطوه 10 مليون قال أنا مسامح لوجه الله. ترى تقول هذا والله صعبة، ومع الإغراء هذا كله ما قال لا أنا مسامح لوجه الله. وهذا أعلى درجات الجود. يجود الإنسان بنفسه أو يسامح مظلمة كبيرة زي هذه، ترى صعبة جدا وما يأتي بها إلا من أعانها الله. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. هذه كلها الآيات 3: الكظم، الإنفاق مع الكظم مع العفو مع الإحسان هي حسن الخلق. اللي قال أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق. كف الأذى، احتمال الأذى بذل الندى. كريم
ويتحمل وما يؤذي غيره. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا عظمة الله وعقابه. طبعا حين بنقف عند هذا القدر. أولئك أي المتصفون بهذه الصفات جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار. اللهم إنا نسألك الفوز بالجنة، نحن وأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم يا رب العالمين، وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم، نسألك لنا ولهم جميعا الفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك. اللهم إنا نسألك الغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. نسألك الثبات على هذا الدين حتى الممات. كما نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن ترحم ضعفنا، وأن تجبر كسرنا، وأن تتولى أمرنا، وأن ترزقنا قلوب سليمة وألسنة صادقة. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.